طالع شوف عمي ابو راشد شوي، بدكم شيء لازمكم شيء؟ الله معك يا عم. الله يحميك. الله يرضى عليك. هي اخرتنا يا ماما، نصفى هون ساكنين بالخام. ان شاء الله بكره بنرجع على بيتنا يا ماما. هي مو مبين يا ماما، مو مبين. حاسه انه ما بقى نحن بنرجع عليه للبيت ولا نعيشه بعد هلا. لك انت شو صاير لك؟ البيت النا والطابو باسمنا. ما بعرف ليش قلبي حاسسني انه راح علينا البيت وانسرق. لك شو بكي؟ هلا اخوك بيروح على البيت وبيجيب اوراق الطابو وبيوديهم على الكراكون، وهن رح يطالعوهم غصب عنهم، وبنرجع نحن لبيتنا. ان شاء الله يا مو ان شاء الله. يعني انا شو بدي غير نسكن ببيتنا وما نسكن بالمطارح اللي مبهدله. ليش مين قال لك انا بسكن بهيك مطارح؟